السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد غياب طويل، اليوم غادي ندير واحد فيديو غيكون أول فيديو في رمضان، شهر رمضان مبارك. صراحة مع الانشغالات والعمل والإنسان ما كيوصلش باش يدير شي فيديو، لكن اليوم إن شاء الله جات الفرصة. قبل أسبوع أو أسبوعين اتصل بي واحد الصديق بغى يدير مفاجأة للعائلة ديالو ويجي للمغرب. فاتصل بيا قال لي واش تقدر تجي للمطار نتلقاه. فان شاء الله انا اليوم راني غادي، والانطلاقه تكون من الدريوش المطار العلوي، وغادي نمشي نتلقى لذاك الصديق ان شاء الله باش يجي يشوف العائلة ديالو. واستغليت هذه المناسبة هذه ان شاء الله باش تعيشوا معايا الاجواء ان شاء الله. اليوم واحد الجو جميل تبارك الله، ان شاء الله تكون شي شتيوه، لان هاد السنة كما كتعرفوا المناطق ديالنا الدريوش والاقاليم ديالنا الجهة الشرقية يعني ما كاينش شي خضوريه كما كتشوف، واخا فصل الربيع قرب. الله يرحمنا ان شاء الله. السلام عليك رسول الله، سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك رسول الله، سلام عليك يا حبيب الله، سلام عليك أزكى الأزكياء، سلام عليك طه يا طبيبي، سلام عليك أزكى الأزكياء، سلام عليك طه يا طبيبي، سلام عليك يا نور القلوب، سلام عليك يا مسك وطيبي، سلام عليك يا نور القلوب، سلام عليك يا مسك وطيبي، سلام عليك حبيب الله، سلام عليك يا رسول الله. نوذا راني قراب المطار العروي الناظور او الناظور العروي. صراحة الايام كطير. يلا قبل اسبوع او اسبوعين قال لي الصديق ديالي باللي غيجي، يعني كيبان لي شي مدة مازال بين يعني رمشة عين صافي، يعني هو راه غيكون جاي ان شاء الله، الله يوصلو على خير. هذا مطار الناظور العروي. ها حنا من بعد ما باركينا السيارة ديالنا هنايا في ال parking غادي ننزلو ان شاء الله، حيتاش الصديق ديالي غادي يكون قرب الموعد النزول ديالو. هذا هو مطار الناظور العروي، حلم كل شاب، وحتى انا ان شاء الله كنتمنى يجي واحد اليوم ونسافر هنا للديار الأوروبية إن شاء الله يا رب العالمين، وجميع من يتمنى ذلك. كما قلت لكم اليوم كاين واحد الجو جميل صراحة، الجو جميل ديال الشتاء إن شاء الله.